Coucou, coucou tout le monde. Salam alaikum tout le monde, tous mes fans, tous mes abonnés اللي يتبعوا فيا surtout les belles femmes نساء الحراير فوالا تبعوا فيا الكل بون chaque jour نديروا حاجة مع بعضنا ساعة كوزينة كوزينة جي با كومونسي انكور ان شاء الله نديرها ان شاء الله عن قريب وعلى ابواب رمضان يخش علينا بالخير وعافية درنا بور لو فيزاج درنا بور لي دون درنا حوايج ومنتنا aujourd'hui ان شاء الله نديروا مع بعضنا كاين ناس دومونداوني باش يشيانوا وي باش يشيانوا ولا حاجه تكوبي لابيتي عندي انا د حوايج ان شاء الله يفيدوكم نعملوا اليوم اول حاجه حكيت لكم على السيترون انا نستعمله ياسر في حياتي ميم زعما نعملوا جو نعملوا ان شاء الله نزيدوا نعمله لكم مع بعضنا وميم طون مع هذه الكورونا الله ما يعافينا منها ان شاء الله ويعافي كل مؤمن وين كان ميم طون دير حاجه ملاحه وسي زعما كيما قلت لكم السيترون راهو ينحي الميكروبات من الكور السموم الكل تخرج من الكور وي يعني هذه مجربتها ان شاء الله فوالا اليوم ان شاء الله باه نبداو عندي القارص لو جون اي لو فير فوالا واللي ما عندهاش تستعمل القارص الاصفر سي تو et en fait aussi ما لقيتش j'ai cherché pour le gingembre des morceaux j'ai pas trouvé mais انا عندي en poudre اللي عندها تستعمل en poudre ou des morceaux يعني انت وعندك وتحكمي حاجه كيما دي انا عندي رسات بوتيل اللي ما نستعملها بور لي سيترون وانت واش عندك بقال اون كاراف وكل واحد ديما نقول لكم كل واحد عامه مقدوره العود قرنفل تحطي فيها ان بو دو عود قرنفل وي مليح ياسر ومام طون قلت لكم حبايبي سيرتو افيك سيت بيريود كي تشوفوا الميكروب يدور اللهم تعافينا يتو هذه حاجه ملاحه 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 بزاف فوالا هاو العود قرنفل ديجاني حطيته في المكعاف سيترون أكيد تحمي الكعبة تغسليها وتمسحيها تنظفيها باش القشرة كي تحطها كيما عادي فوالا دو فير اوسي فوالا اي بور لو جانجامبر نورمالمون قلت لكم دي مورسو تقشريه وترحيه في اللاغاب هذاك مفيد اكثر ولا تعمليه دي بيتي مورسو اوسي وي voilà حطي une cuillère comme ça كاين ناس باسكو يجيهم حار هي بري دولو تياد انا عندي لو مينيرال درتها شويه ان بو كوم سا بحد الغاز توت لا جورني وديري لو تاعك ولا تسخنيه ولا انت عامه فوالا tu fais comme ça تخليها هادي تفلح فوالا حبايبي ها العود قرنفل دي citron vert jaune et un peu de gingembre اللي عندها بالكعب لي مورسو اللهم بارك سي ميو اللي ما عندهاش كيما انا ما لقيتش اليوم تعملي اون بودر اوسي وتخليها بوندون 12 اور دو طون 3 اور دو طون ميم كاينين ناس زعما حتى تبات بيان وتشربي شاك ماتان ان فير وميم طون باردون ميم طون راهي تطيح لو بوا وي طيح لو بوا لو جانجامبر ولو سيترون والعود قرنفل هادو مفيدين بزاف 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 للكور السموم تتنحى الميكروب يتنحى حتى الشحم يدوب وي فوالا هاي سي بون جيسبر ان شاء الله تكونوا تجربوها وتعجبكم عندي حاجه اخرى عندي زراعه الكتان معروفه زرعة الكتان انا وسي جربتها وطحت واحد الوقت طحت بها كاين واحد يعملها كوم اون تيزان تغلى كيما تيزانه كيما نديرو تيزانه عادي في الدار انا درتها اون تيزان و جو بو با ما قدرتش نشربها عفتها باسكو الماء تاعها يولي يتعلق ما قدرتش امبوسيبل واش درت توجور باسكو انا نستعمل ناتوريل لا يوغد ناتور كوم سا ونحط باغ اكزامبل
Voilà. تحطي حتى une cuillère et demie. Voilà. Et après tu mélanges bien. Voilà. وتاكلها الصباح على الصباح. Mélangez bien زرعة الكتان avec une peau d'ayourt nature. تميلونجيها بيان تاكلها صباح اجا. يعني ميم حتى واحد ما يتحملش يحاول يتحملها. هذه وسي زرعة الكتان راهي تطيح، يعني اللي يتبعها يعني تطيح وتسد لك اللي كانت عندها زعما الشهية بزاف تسدها، يعني بالتجريب وسي. هذيا كاينه واحده اخرى تاني، كاينه حاجه اخرى وسي، كاينه اللي تقول لك زعما قالت لي واحده اللي تسد الشهيه، الغرس. الغرس الناس كل تعرف الغرس وش هو. فوالا تشري الغرس تحليه في يدك هكا بيان، هكا تعجنيه بطرف زيت زيتون، بطرف الويل دوليف، بطرف زيت زيتون تعجنيه هكا بيان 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 بيان، زعما تفي با ترو زعما مام با لا مواتيي. وي تعملي بزيت زيتون تعجنها مليح، على الاخر تعملي ديبولات كيما نعملو حنا الدولمه تاع البلاي. تاكلي كعبه صباح، تعملي ديبولات باغ اكزومبل بوندون 2 3 جور 4 جور، انت على مقدورك باغي كيما ديما نقول لكم. تعملي واحده صباح وواحده العشيه تسد لك الماكله. الغرس اندري بلوكي ليستوما، زعما كنتي تاكلي باغ اكزومبل تاكلي الغدا ابري كاش ما تزيدي ولا كاين ناس يفطروا الصباح بتي ديجوني ابري فيغ 10h30 11h يجيهم الجوع ياكلوا بعديك يتغداو فيغ 1h. نو هذيك كنت تاكلها على الصباح ابري تشربي قهوتك وكل شيء، توجور هذوم الحوايج اللي يسدوا النفس واللي يطيحوا لو بوا اجا سي ميو اجا، يعني قبل ما تشربي حليبك ولا قهوتك ولا واش الناس زعما واش ما فاتوكل. تاكلي وحده لو ماتان واحده aussi زعما باغ اكزومبل كي يقرب العشاء باغ اكزومبل فيغ 6h30 كوم سا 18h30 دو لابريميدي تاكلي واحده تاني aussi مجربينها ناس ويعني وقلت هذه بكري صافي لونطون والله ومفيده. وي ان بلوس كاينه aussi هادي نوي ترانكيل. فوالا هادي نوي ترانكيل جو بارل بوغ الناس اللي هنا ولا تاني في البلاد. دركا في البلاد كاين كلش وسي، سي فيرفين فاي دورانجي اي كامومي. وي هادي وسي انا موالفه بها افيك لا مونت اي تو، سي حاجه افيكاس ميم طون تريحك في الليل وترك دياليز فعلا، حتى واحد يخمم ولا لقطة والله يعني يخلي مخك يرتاح. فوالا ها يشوفوها مليح اني دول سي با ترو شير، ديما ما فاني نشراها من تم. فوالا تاني يستعملوها دي ملاحة بزاف، قلت اليوم نحطها مع هادوم لي زاستوس ان شاء الله يفيدوكم. فوالا ان شاء الله يفيدوكم حبايبي، وكل يوم نشرحنا مع بعضنا، كل يوم نعملوا حاجه. فوالا جيسبر ان شاء الله تعجبكم الحصه تاع اليوم وتجربوا حوايج ان شاء الله ويفيدوكم، وان شاء الله كل يوم نعملوا حاجه مع بعضنا. ولا تهلاو في بعضاكم ان شاء الله. نتلاقاو عن قريب كيما موالفين. بيزو تو الموند كوم دابيتود.